السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا يا شباب شرح كيفية عمل أصوات للعبة GTA San Andreas أو MTA. اللي يحتاج البرامج اللي نحتاجها اللي هي سوني فيغاس، ما يهم أي إصدار عادي، حتى الإصدار العاشر التاسع ما يهم. نحتاج سوني فيغاس، ونحتاج أصوات من لعبة غير MTA. يعني أنت بتسوي أصوات للعبة MTA. بحاول ما أطول في الشرح هذا عشان ما يكون ممل، لكن عندنا اللعبة هذه مثلا أنا عجبتني أصواتها وقلت خليني أحول أصواتها ل MTA. طبعا تصور فيديو وتكون الأصوات واضحة، ما يكون في إزعاج في اللعبة نفسها. طيب عندنا اللعبة هذه أصواتها أنا عجبتني صراحة. نمسك التراك اللي في السوني فيغاس، تراك الصوت، ونحاول نقرب من الصوت اللي نبيه. نسوي زوم بالماوس، حلو، ونضغط مسافة عشان نسمع الصوت أو تشغيل. طيب هنا عندنا صوت الديجل، حلوين. أول شيء احنا بنحفظ الصوت. نبغى نشيل مقطع الفيديو، نضغط حرف اليو في الكيبورد كذا، فصلنا الصوت عن الفيديو، نضغط ديليت، حذفنا الفيديو. طيب نجي عند الصوت هنا قبله بشويتين تقريبا زي كذا، بس تقريبا حلوين. هنا الصوت بدأ، نضغط حرف الاس عشان نقطع التراك أو الصوت. طيب نسحب لآخر شيء ونسحب الافكت هذا اللي هو يخفف الصوت في البداية. طيب نسمع الصوت، حلوين. الصوت حاول انه ما يطول، صوت الديجل ما يطول، يكون تقريبا خلوه تقريبا 14 ثانية او 13 ثانية. نضغط اس. طيب شيل الافكت هذا. طيب الان الشيء المهم نحفظ الصوت على اي صيغة. طيب عشان نرندر الان الصوت نحدد عليه، تجي عند الايقونة هذه رندر اس، تضغط عليها، حلوين. نحفظ الصوت بصيغة WAV وبال 44,100 جيجا هرتز. هذه 24 بت، ضروري تكون 24 بت. هذه في صيغة سوني فيغاس WAV 24 بت. طيب نضغط عليها، حدد المسار اللي نبيه. سطح المكتب مو مهم، في أي مكان، غير اسمه ديجل، حط رندر، خلاص. طبعا حنحفظ معنا كلوز، صغر سوني فيغاس. تروح على ملف الأصوات حق، مو ملف الأصوات عفوا، برنامج الأصوات حق MTA. طبعا برنامج الأصوات ما يمديك تركب صوت إلا لما تجي تشغله كمسؤول. طبعا أنا مسوي على طريق الخصائص اوتوماتيك، نعم. طيب نروح عند جنرال، يس، ننزل آخر شيء عند بنك 137، صوت الديجل اللي هو 7 و8. نروح عند هذه ريبلي أو حاجة زي كذا، استبدال. تروح عند الصوت اللي تبيه، سطح المكتب ديجل، هذا هو، موافق، واستقبال وحفظ. قفل البرنامج ويكون يشتغل معك الصوت في MTA. طبعا أنا محول أصوات ل MTA، تقريبا 20 صوت ديجل، 20 صوت سنايبر. لا ننتقل ل MTA وتشوفون الأصوات وتسمعونها، إن شاء الله تعجبكم. لا تنسون اللايك يا شباب، يعطيكم العافية، السلام عليكم.